السلام عليكم حنوناتي، ان شاء الله تكونوا لاباس. الوقت اللي تلحقكم فيه la vidéo، نرحب بالمشتركات الجديدات والمشتركات القديمات الوفيات، راكم مشرفين ومنورين القناة. واليوم طليت عليكم بهذا السليله. واش من سليله؟ سليله سلطان الميده الجزائرية، قميرات مسكرين ولا التشارك مسكر اللي يجي من اروع ما يكون، يذوب في اليد قبل الفم، والتسكار يقعد شاد له ويبقى لكم مده طويلة حتى لشهر، هو كيما هو ما يتبدل ما تصرالهش شي حاجة. وقبل ما نبدو la vidéo تاعنا نصلوا على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، ويلا على بركة الله نبدو la vidéo تاعنا. و j'aime la vidéo اذا عجبتكم و commentaire شباب كيما قلوبكم. بسم الله. في les ingrédients تاعنا نتاع التشارك مسكر اللي يجي top du top. نبدو يلا في الاول بالعجينه ولا la pâte تاعنا، نوجدوها باه تريح معنا واحد الساعة ولا ساعتين. عندي هنا 3 كيلات نتاع الفرينة مغربله، 3 mesures نتاع فرينه. هنا راني دايرة كل كيله وحدها، كل كيله اللي دايرت لها قريصه صغيرة نتاع الملح، ما نكثروش. 3 كيلات. عندي هنايا مغرف كبيرة نتاع حليب بودره ولا لحظة، مغرف كبيرة هذه اللي بغى يديرها، اللي بغى ما يديرهاش، بصح تزيدها بنه على بنه. مغرف كبيرة نتاع لحظة، مغرف صغيرة نتاع la vanille. وعندي هنا ملون ابيض colorant خاص هنا بهذا بالعجينه باش تجيكم بيضة ما تجيكمش صفرة. نديرو ثاني نص مغرف صغيرة تاع ال colorant ابيض، نخلطو بسم الله كاع النواشف مع بعض. نديرو حفيره في الوسط، ونجيب هنا ال bol اللي نكيلو به الكيله، اللي نكيلو بها الفرينة هي اللي نكيلو بها ليدام. ها انا كيلت بهذا ال bol الفرينة، دروك جبته نكيل به ليدام. هنا راني دايرة نص نتاع الدهان ذايب، زبدة ذايبه نص bol، ونكمل بالسمن ذايب. هنا خلط mélange تاع سمن ودهان، نكمل كاع ال bol تاعي بالسمن. نعمروها مليح، يكون ذايب وبارد في زوج، لزوج باردين كي الدهن كي السمن. ونبداو نبسو فيها فرينه مع هذاك اليدام. نحكو بين يدينا، هكا نرملوها كاع. نعطوها وقتها في التبساس، ما تزربوش عليها. المهم خدموا وحكوا هكا باه تنتحل معاكم كاع هذوك les grumeaux. ما غاديش يغبنكم، غادي ليه ليه نتحلوا معاكم. واحد 3 دقائق ولا 4 وانتم هاك تحلوا فيها كاين هكا. من بعد لي لموها كاع، ها هي وين نشوفوا بسوها دروك. نجيب المزهر ونبدا نرش بشوية ونلم في العجينة تاعي. لمو عجنو عجنو هاك باش تعطوها حقها تاع المزهر. العجينة تاعي من بعد لميتها كامل، ها هي وينه شوفوا، تديكم واحد الكاس ونص نتاع مزهر، وها حقها في المزهر باه تخدم لكم بعدا مليح ما تغبنكمش. دروك نجيب un sachet ندخلها فيه، ونبلع عليها نغطيها نخليها تريح واحد ساعة ولا ساعتين عاد باش نبدو نخدمو فيها. نحطها بجهة تريح. وروحوا نوجدوا la farce الحشوه ثاني هي باه تتعسل معانا، ونولوا من بعد نكملوا الخدمة. وروحوا دروك خياتي نوجدوا الحشوه تاعنا اللي غادي نحشو بها التشاراك المسكر تاعنا. عندي هنايا الكوكاو راني رحيته شوية رقيق، رحيت معاه واحد الحفينه نتاع la noix de coco باه تقلع على هذيك الصفوريه تاع الكوكاو. هنا راني مستعملة بهذا ال bol، ال bol اللي كينا به قبيلة العجينة هو اللي خدمة به كوكاو. راني دايرة 4 تاع الكيلات نتاع الكوكاو، 4 نتاع الكيلات، 4 نتاع les bols. نديرو فيهم هنا bol وربع نتاع sucre cristallisé، سكر عادي، سكر حرش. نديرو كيلو وربع في 4 نتاع الكيلات، واللي تستعمل 3 كيلات دير معاها كيلو تاع السكر عامرة مليح. هاني وينه، بسم الله. نخلطو هذاك السكر والكوكاو مليح. كما قلت لكم 4 نتاع الكيلات بكيلو وربع نتاع السكر باش تجيكم على حساب العجينة تاعكم، ما تعدم لكمش، ما ضلوش من بعد تزيدوا ترونوا. كاين هكا. نجيب هنا عندي حبه نتاع الليم، ندو le zeste تاعها، zeste d'un citron، نبشروها directement فوق الكوكاو باه تقعد النكهة تاعها. نبغي نبشرها فوقها directement باه نعزو النكهة نتاع الليم. ثاني كاع هذوك الصغار والرقاق اللي يطيحوا directement فوق الكوكاو، نستغلوهم ويزيده نكهة على نكهة وبنه على بنه ويجيكم اهبال. كاع اللي عمرها ما نجح لها تشارك ان شاء الله بربي هذه الخطرة تنجح فيه وتولي الوصفة المعتمدة عندها. غير جربوا برك وراني هنا، ردوا لي الخبر. مرحبا بكم. هاونا نهودو كاع هذاك اللي بقى في لاغاب، نقزوها كي هكا. نجيب هنا عندي l'extrait نتاع اللوز حلو، هاوينا amande douce، نستعملو amande douce. نديرو قيس 2 مغارف صغار ونخلطو. دخلوه مليح هذاك l'extrait نتاع اللوز الحلو وال zeste تاع ال citron مع الكوكاو والسكر. هاوينا بسم الله ما شاء الله. نجيبو هنا عندي الدهان la margarine، راني مذوبتها la margarine. De préférence ديروا la margarine، ما ديروش السمن باش ما يقعدش يعقلكم. ديروا la margarine. نديرو بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 نتاع المغارف نتاع الدهان ذايبه. نخلطو ونشوفو. انا هنا نبغي نزيد لها الدهان مليح، نشربه مليح باش يجيكم طري و la farce عمرها ما تيبس معاكم، تقعد لكم 15 يوم 20 يوم حتى لشهر. لو كان تبلعوا عليه في boîte à manger مليحة وديروا له papier alu un mois، والله ما صالح شي حاجة. تحسبوا هذا وين درتوه كي تحلوا la boîte وتذوقوه. هو راه مليح بصح راني حاسه مخصوص شوية. ها وينه نزيد بسم الله 1 2 3، نكملوا 10 مغارف كبار نتاع الدهن ذايب في 4 نتاع الكيلات تاع ال bol تاع الشوربة، ال bol الكبير باش تكونوا على بال. ندخلوا كاع هذاك الدهن. يشد لكم شوية اليد ويشد لكم شوية الوقت، بصح هو سلطان الميده الجزائرية والتقليديه، وميده العيد بلا تشارك ما راهي ميده، والصينيه تاع القهوة تاع العيد ثاني ما راهي صينية. هاوا شوفوا يوريكم كي هكا. في هذه المرحلة نجيبو نطموه بالمزهر. بسم الله، نبدو نرشو، نزيدو في المزهر غير بشوية ونعجنو. هنا عجنو هاك باه تعسلوه، تتحسوا هذاك السكر تعسل لكم بين يديكم. هنا ما تخافوش منه، عسلو. شوفوا رشو غير كي هكا المزهر، نخدمو مليح. انا باش نسرع لكم la vidéo باش كاع تفهموا وتشوفوا الطريقة مليح وتنجحوا فيه. المهم عسلو الحشوه تاعي بعد ما طميتها، ها هي وينه. شوفوا يليق تخرج لكم هكا معسله، شوفوا تخرج لكم معسله، كاع داك السكر يتعسل في يديكم باه تجيكم طرية وشابه ما شاء الله. شوفوا قسما بالله لا تذوقوها كيما هكا تحسبوا لوز، ما تامنوش، on dirait pas بلي هذا كوكاو، تحلفوا عليه بلي لوز. شوفوا ما تحرقوش كوكاو كي تحمصوه وصاي خلوه بيض. شوف يليق تتعسل لكم كيما هكا. دروك نجيبو un sachet نغطوها به ونخلوها بجيه، ونروحو نجيبو la pâte تاعنا ونبداو نخدمو في القميرات تاعنا. La pâte تاعي قسمتها على 5 تاع les boules باه نخدمو ب la boule، نقسموها على 5 ونديروهم في les sachets ونقلعو بالبولاله ونخدمو. نبردوها رقيقه حتى يقعد يبان لكم le plan de travail تاعكم، ونقطعوها دواوير. انا قطعتها بهذه الغرفيه الصغيرة، ولا قطعوا بال bol الصغير، ولا ب la verrine اللي نديرو فيها ال flan. المهم تكون كيما هكا، حاجة شوية صغيرة باش تجيكم الحبة كيما هكا متوسطه. ها هي وينه هذيك هي، مع كي طيب تزيد تنتفخ شوية، ومع التسكار deux fois يجيكم هذاك هو. نقفو هنا الدويره نتاعنا، نجيبو التميره نتاع la farce كين هكا، ديروها كين هكا تميرات هكا متوسطين، ونجيبو نحطوها هنا في القنت نتاع الدويره تاعنا ونرولو. بسم الله كين هكا. كي نجو هنا تبقى لنا شوية غليظة من تحت، نجيبو الجرار ونقطعو كين هكا، نبلعو هذا الحروف القنوت. كين هكا نزيرو هنا كاع نبلعو باه ما يتحللكمش ما يتفتحش في le four. بلعو كين هكا، زيرو les bouts هادو، ونروحو معاها نرولوها قميره، خلوها شوية bombée من الوسط ونركزوا عليها شوية من les côtés، بصح ما ترقوهاش بزاف باه ما يجيكمش من les côtés يابس. كين هكا هاد les bouts اللي واسيناهم القنيتات نقلعوهم بالجرار كين هكا، وهذه الفتحة اللي بلعنا بها هي اللي تجي من تحتها. نطولوه شوية ها وينه، وندورو القميره نتاعنا ها هي وينه كين هكا، ها هي وينه شراكة ولا القميره، ونحطوهم من بعد في السني. نعاودو نسقمو لهم التقويسه تاعهم كين هكا. نزيد معكم حبه واحدة اخرى، نجيبو التميره تاعنا نتاع الحشو la farce ها هي وينه، نجيبو الدويره تاعنا تاع العجينة نحطوها كين هكا في الوسط، ونبلعو عليها الاولى الزوجة عند الثالثة. نقطعو بالجرار ما يجيكمش اغليظ بزاف. هاد la pâte اصلا تخرج لكم feuilletée. نبلعو les côtés قنوت ونروحو معاها ال rouleau. ها هي وينه، بسم الله. ها هي وينه، كاين هكا هذوك les côtés الزايد نقطعو ليهم بالجرار، كاين هكا. نعطوها وقتها في الخدمة باه يجيكم مليح وعلى حبه. ها هي وينه. كي نحطوهم بعدا في le plat نعاودو نسقموهم في القوس. نكمل انا كاع الحبيبات تاوعي نخدمهم وندخلهم يطيبوا على نار تكون متوسطه، غير ينشف، غير تشوفوه طاب من تحت تشعلوا له غير من تحت، ما تشعلوش من الفوق. من الفوق خلوه بيض، طيبوه غير واحد 5 دقائق ولا 6 maximum وقلعوه يبرد، ومن بعد نشوفوه باش نزوقوه نسكروه ونعسلوه. والقميرات تاوعي ولا التشارك من بعد ما طاب معايا ها هو وينه، شوفوا طابو كاع كيف كيف على حبه، ما يتفتحوا لكم ما والو، والطراوه ما شاء الله يذوب في الفم. شوفوا la pâte راهي feuilletée، يتمسوها تطرطي غير وحدها. هنا راني مطيبه le sirop تاعي ولا الشربات، راني دايرة كاس نتاع السكر cristallisé ب3 كيسان نتاع الماء مع une tranche نتاع الليم، طيبتهم ربع ساعة على النار. كي كملت ربع ساعة طفيت النار، زدت لهم فنجان تاع الماء زهر وخليته يبرد. هذا هو le sirop اللي غادي نغمسوه فيه، وعندنا ال sucre glace باش نرمدوه، عندنا الكسكاس باش يستقطر. نبداو له بسم الله، نجيبو القميرات تاعنا نغطسوهم في le sirop، نديرو غير ب4 حبات ولا ب5 كي هكا، ما تخلوش بزاف غير شوية وقلعوه يقيس نص دقيقة. directement في الكسكاس يستقطروا. نحطوهم يستقطروا ونرمو واحد اخرين. وينو وهنايا هذاك le sucre glace، نجيب un sachet يكون جديد، ندير فيه هذاك ال sucre glace اللي راني مغربلاته، قبلوه باه ما يتكدسش معاكم. ها هو هنا نديروه في le sachet ونجيبو الحبيبات تاعنا نتاع التشارك هكا وديروا لهم غير هكا. هاد الطريقة يتسكر لكم بالخف ما يغبنكمش وتكملوه ليه ليه هكا. نبداو نمسحوه كاع غير هكا وننبضوه. كاين هكا ونحطوه ينشف في le plat. هذه la première couche نتاع السكر، نمسحوه كاع ما نخلو له والو، نمسحو وننفضو en même temps في نفس الوقت. كاين هكا نحطو في le plat ونزيدو normal هذوك اللي بقاو غير كاين هكا، ونقلعو الاخرين يستقطروا. Entre temps اللي نكملو هادو الولا ونزيدو الاخرين هكا. هاد الطريقة يقعد لكم السكر لاصق، ما يطير لكم ما والو. هكا سقموا بيديكم كشغل تمسحوه كاع ونفضو en même temps. نحطوه في le plat كيما هكا ونخلوه ينشف واحد 4 سوايع 5 حتى نص نهار، 6 سوايع ومعليش. نكملوه الحبيبات تاعي انايا، نخليهم في ال plat تاعي ونولو غدوه الصباح ان شاء الله نزيدو لهم la deuxième couche وراه واجد معنا. وهنايا خياتي ها هو التشارك تاعي من بعد ما تشرب لي كامل السكر رطب للمرة الاولى la première fois. ها هو الناس ينشف معايا، شوفوا ما شاء الله، شوفوا ها هو شارب كلش، ها وينه ونشف. هنا خليته environ واحد 7 سوايع. درتها انا la couche الاولى مين خدمناها مع بعض كانت 5 تاع الصباح مور السحور، وضروك راهي 12 تاع النهار. ça y est نعاود لها la deuxième couche ونديرها في les caissettes ونلمه في la boîte à manger تاعي وراه واجد. Sucre glace هنا راني دايرة واحد جديد سكر رطب مغربل كيما العادة في un sachet جديد. نعاودو نردوه la deuxième fois. نمسحوه كيما قلنا غير هكا، تجيكم الحبة متحوفه. هيا وينه ما شاء الله، شوفوا. دروك هنايا نجيب الصفايه نتاعي شوية نتاع السكر glace تاع رطب وندردرو كاين هاك فوقها يلا على الخفيف. شوفوا ما شاء الله. عندي هنا les caissettes تاع la dentelle هادو الكبار، وعندي les napperons تاع الكتان هادو اللي يبغي يدير اللي يبغي ما يديرش. هادو انا اختاريت le rose، un rose clair. نجيب الحبيبة تاعي تاع التشارك نحطها فوقها ونزيد في les caissettes، وها هي. شوفوا ما شاء الله، شوف حبه متحوفه الله يبارك. نزيد معكم حبيبه واحدة اخرى. كما قلنا toujours نمسحو من هكا باش ما يجيكمش مكندر. ونرشو حاجة خفيفة من فوق. نجيبو الكاسات تاعنا وننط، وها هي وينه واجدة معنا. شوفوا ما شاء الله. لكن هكا ترمات. هذه اسهل واسرع طريقه وانجحها، ما يغبنكم ما والو، يتسكر معكم ضربه واحدة وتسكروا quantité كبيرة ليه. المهم ديروا لها هاك صحيح. الشيشة نتاع السكر glace. العنب ها هي وين واجدة، شوفوا ما شاء الله. شوفوا الطبيسي، شوفوا شحال شبيب، والتشارك يبقى ال gâteau ال traditionnel الجزائري اللي كاع ما نستغنوش عليه، والسلطان الصينية نتاع القهوة، وسلطان المائدة نتاع العيد. وانا شخصيا نموت على التشارك. دروك انا نكمل كاع الحبيبات تاعي، ارمدهم ونديرهم في les nappes، في les caissettes، ونشوفوهم بعدا واجدين في طبق التقديم. والقميرات تاعنا المسكرين ولا التشارك مسكر، سلطان طاولة العيد الجزائرية هو وينه حاضر معنا. شوفوا ما شاء الله محلاها، سليله مشهره ومتوله، جا ما شاء الله. شوفوا تشارك وعليه الكلام، يذوب ذوبان في اليد، بعجينه روعه روعه روعه، والحشو ولا اروع. شوفوا تزيين simple وراقي في نفس الوقت. شوفوا ما شاء الله، وما كاش طاولة عيد جزائرية يخطيها في العيد، لازم يكون ديما حاضر. شوفوا ما شاء الله، شوفوا نقسم لكم حبيبه. شوفوا ما شاء الله، شوفوا التحسين حتى للقلب، déjà راكم تشوفوا فيه. شوفوا معسل حتى للقلب، والطراوه ولا اروع. شوفوا معلك ومعسل، يتفتت غير وحده. شوفوا نتمنى الوصفة تكون نالت الاعجاب تاعكم وتجربوها ان شاء الله. يلا البنات j'aime la vidéo وتعليق شباب كيما قلوبكم.